इश्क हुसैनी जो यहाँ पर मोमिनीन को पकड़ पकड़ के उनकी जूतियों को पालिश कर रहे हैं। اللهم يا رب الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة يا رب الحجة بحق الحجة اشف صدر الحجة بظهور اللهم عجل اللهم عجل لوليك الفرج الله يسلمك. شكرا. الله يسلمك. خادم الحسين. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن